يا حمودي، والله اليوم لو انا لو انت بالبيت ما نظلش وياك تذابح. شاكو يا ولد، شبيك لميت العالم على صياحك؟ ولا خالي حمودي هجم بيتي. شاكو يا ولد؟ فتحت القاصه ما لقيت بيها لو ربع، طلع حمود شاكها من جوا، وانا احطهن من فوق وحمود يستتل من جوا. انا اقول هالفترة حمودينا صاير حنين، يصرف علي ويشتري لي، انا اللي عارفه حمودينا نقص، طلع ياكل براسي. والله اليوم يقوي ما تريد تجي الا اشنقك. عاد انا كنت باني امال على هاي القاصه وعايش باحلام ورديه، يوم افكر اسافر بيهن، يوم افكر افتح مشروع، يوم افكر اشتري ايباد، وهسه اندومي ما اقدر اشتري. تطشرت احلامك يا ابو العسو. حمول تطير خو ما تطير، مصيرك جاي للبيت، والله لعضك من جمجمة راسك. كل هالاخ تطشر احلام اخوه. هاي.